ما أقدر أفرح إلا ألقى بناتي. بالحلقة القادمة خطواته تعبت، بس ممكن دقة باب ترجع فرحته. أنا أريد أوصل البنات، أريد ألقيهم. بنات صالح، الليلة 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا وعلى شاهد VIP الآن.